والذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة هذا الجمال. اغفر للذين تابوا سبيلك. هذا الجمال. هذا الجمال. اغفر للذين تابوا واتبعوا
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح جميل. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم جميل جميل. إنك أنت العزيز الحكيم. أحسنت ما شاء الله. وأقيموا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد وقيت ذلك هو الفوز العظيم. هذا الجمال، هذا الجمال يا شيخ. أحسنت ما شاء الله. الله أكبر. كده الله أكبر. الله أكبر. ما هذا الجمال. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. الله أكبر. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. هذا الجمال. الله أكبر. أحسنت ما شاء الله. جميل. يا أيها القارئ به متمسكا وجدا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا ورداك عليهما ملابس أنوار من التاج والهدى وما ظنكم بالنجم عند جزاء أولئك أهل الله وصحبه الملا ذو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها الغنى بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك وشرفك. إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته
هو الفوز العظيم. جميل. فنان فنان الله. إن الذين كفروا ينادون لعنة الله أكبر من موتكم تدعون إلى الإيمان فتكفرون. ما شاء الله. جميلون الله. ما شاء الله بارك الله في صوتك. أحسنت ما شاء الله بارك الله في صوتك يا شيخ عبد الهادي. ما شاء الله ما شاء الله يا وإن يشرك به
ما هذا الجمال. الله أكبر الله أكبر. هو الذي نعم النغمات. الله أكبر الله أكبر. الله بارك الله في صوتك. الله أكبر. هو الذي يريكم
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون هو الذي يريكم آياته بارك الله في صوتك وفي عمرك. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من هذا الجمال. الله أكبر. بارك الله في صوتك وفي عمرك. الله أكبر.
لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم لله الواحد القهار لمن لمن الملك اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم اليوم تجزى لمن الملك اليوم لمن